मैं फिर भी तुमको चाहूंगा, मैं फिर भी तुमको चाहूंगा. شوفي شوفي شو صاير؟ يلا خلونا نروح بسرعة، يلا تعالوا خلونا نهرب، يلا هربوا هربوا، الناس تجمعت، يلا تحركوا بسرعة بسرعة، يلا. يلا يلا يلا. خير أخي، شو القصة؟ أنت منيح؟ أنت منيح؟ أذوك شيء؟ إيه إيه. صار لك شيء؟ إيه أنا منيحة. ما بعرف مين هدول وليش كانوا عم يلحقونا، شيء كتير غريب. هاد بالفندر. بالفندر؟ مو الشوفير تبعي؟ ايه كان هو ورفقاته. طيب لا تخافي، خلينا نمشي، لا تتوتري، تعي. ليش موبايل هالبلا فهم بالفندر مطفي؟ لازم أعرف إذا هالجبان قدر يفرق ريشي ولاكشمي. أنت بتعرفي إنه بالفندر واحد خطير؟ كيف بتخلي نيها تشوفه؟ مانك قادرة تديري بالك على بنتك؟ نزعتيها للبنت. صهركم المحترم رجع، تعالوا. بس ما تبريتام، يلا رجعوا، تعال نشوفهم بسرعة، امشي. لحظة شوي رانو، خدي الشال. إيه يلا يلا بسرعة. شوفي الباب معلق. तू थोड़ी देर और ठहर जा सोहणिया, तू थोड़ी देर और ठहर जा. ليكي توعديني بشغلة؟ شو هي؟ اللي صار معنا والخناقة، إذا بتريدي لا تحكيها لحدا. ماما وبابا رح يخافوا كتير، يعني خليه سر بيناتنا.